السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. الزفلون العسلامة نون على سافور دو ما كويزين. بعد الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ان شاء الله هنوجد معكم وصفة تاع لا ميني بيتزا. نتمنى تتبعوا لا فيديو للاخر باش ما تفوتكمش اي خطوة. الساقي باك تديو في لا غوسيت لا ميني بيتزا مي الى قد قيمت يدي امي تسقارة. نبداو في المقادير. عندي 50 مليلتر حليب دافي، نصف ملعقة قهوة سكر، نصف ملعقة أكل خميرة فورية، وملعقة أكل زيت زيتون. نسعى 50 مليلتر يفكي مزغلن، نص طنجية القهوة نص سكر، نص طنجية الماكلة لا لوفور دو بيا، طنجية الماكلة الزيت. نبداو في طريقة التحضير. عندي سالادي والفوي، صايغة سالادي أكدو فوي. نحطو فيه الحليب، انا نرمث الغرس يفكيني، ونزيدو عليه الخميره الفوريه، انا نرمث لا لوفور دو بيارني، نزيدو عليه السكر، انا نرمث السكرني، وفي الاخير نزيدو زيت زيتون على فا انا نرمث الزيتوني والزمر. ودوكا نحركو الخليط تاعنا وثورا نحركو الميلونج بينه. كما راكم تشوفوا الخليط، دوك نغطيه ونخليه يخمر. كنا تورينت الميلونج كاينه ثورا اثغما في جاليه. نزيدو في المقادير. عندي 225 غرام فرينه، صاير 225 غرام لا فارين، نصف ملعقه قهوه ملح، نص طنجية القهوه الملح، وعندي الماء عندي من 125 حتى 100 مليلتر ماء دافي، باسكو كاين فارينه اللي تشرب، كاين فارينه اللي ما تشربش. كني كنت دنيا ذاكي اماني مزغلن سير سي 100 اما 125 مليلتر بماني مزغلن، باسكو مخلفت لا فارين 30 يتسن 30 يتسن. ودوك نبداو نزيدو نحضروا هاد ليطاب. نفرغ لا فارين كني دوالمت سميرغ لا فاريني، نزيد الملح، هذا نوع الملح ني، ونخلط كلش. نخلط الفارينه والملح، نسخن لا فارينه قد الملح، وندير حفره في الوسط تدخل مع نترودي في الماس. ودوك نشوف الخليط الاول اذا كان طلع ولا ما طلعش. سواء ولمت الميلونجنا مزوارو مي لا يغنا ويغار. هاوليك انا تواليمت تيوغ. دوك نزيد نفرغ هاد الخليط في داخل، نزيد نفرغ الخليط مع الفارينه والملح. ثورة تسمرغ الميلونج كينو اكمل على لا فارينه كي اكل الملح. ونجبد الباتور الجبنه اباتورني هاد كوماسي الحركه. وزيد نفرغ الماء دافي هاد كمره اسنغرا غماني مزغلن. كما راكم تشوفوا هنا خلاص كملت بلاطا تاعي حتى ولات ليس. هايلك اكني توليت داكي كفاس لا باتني باسكو زمان اوفغي غير تكمل سو باتورني يدير بزاف الحس. ودوك عندي شويه زيت زيتون، ندهن لو ريسيبيون تاعي، شتي شطوح الزيت والزمور، الدهنه السالادي كاين لو ريسيبيون ياكي
هذا نوع دهنا لابولاكي، نزيد ندهن هاد لابول من الفوق بزيت زيتون ونخليها تخمر. نغطيها ونخليها تخمر. بعد ما خمرت لي نروح نكسرها الخمير كني تسوالي مثل كذا يلا باتينوثو ثورا نروح نسخسي اختي ونبدا نشكل ندير حربوش يدوالي 3 ساعات تخدم هكا كي باش نبيع لي بولينو. هنا درتو حربوش باش نبدا نقطع في لي بول. هاي نكملهم كاع بنفس الطريقه كيما راكم تشوفوا. كملتهم كاع شكلت دي بول كنا تسوالي زين كيفاه دوك فاصونيغ نتاكل لي بول ودوك نبداو نشكلو في لا ميني بيتزا. فرانا نروح نفد فاصوني في لا ميني بيتزا تولي مثل كي تنخدم. عندي الكاس وعندي الفارينه. نشدو الكاس لا باس تاع الكاس نحطوها في الفارينه استفنت لا باز ني الكاس ني نكون تسترمت ديال الفارينه باش تلصق في لا باتاكي ومن بعد نعبزو على لابول. هايلي من بعد تصابيو تاع في لابول ني كنت باش تفا ساعه ترودي في الماس. هايليك راكم تشوفوا كملتهم كاع بنفس الطريقه ودوك نجيو نعمرهم بلا غارنيتور. كي نتولى مثل قشيش دقيق كما راح نتوكسيو لا ميثود ثورا اد نروح نعمر سلا غارنيتور. وبالنسبه لا غارنيتور واش عندي طوماطيش مقطع سيدي بتي كارو، عندي فلفل طرشي مقطع سيدي بتي كارو، عندي فرماج رابي، عندي خليط بين الزيتون الخضر والكحل، عندي الطون، عندي المايز، وعندي لي كابر، وعندي صفار بيضاء. هاكني توالي تساغ فلفل حلو يلزم سيدي بتي مورسو، ساغ فرماج رابي، ساغ ازمور يخلط ديالو زيزاوك ذو بركان، ساغ لا طوماط تيجزم سيدي بتي مورسو، الطون، المايز، لي كابر هكذا فارس تملات. هنا بالنسبه للصفار البيضاء نزيد معاه
كافه قهوه تاع الحليب. تولي انت فرصت من التقي انا صون جايت القهوه يشتي ودوك نخلط. ندير معاكم وحده ومن بعد نكملهم كاع. نبدا ندهن الحواف بالصفار تاع البيضه والحليب. ونرشها بالجلجلان. نص نديرلو الجلجلان ونص ما نديرلوش. ودوك نبدا ندير لا غارنيتور. نديرو فلفل طرشي، لا طوماط، نزيد المايس، نزيد الزيتون، نزيد شويه طون، ولي كابر، وشويه فروماج رابي، وندير له حبه زيتون كحله في الوسط. نكملهم كاع بنفس الطريقه كما راكم تشوفوا. كملتهم كاع ودوك نديرهم في الفور. اكنا توالي متداين كيفاش نتاكلي ثلاث نتاع الفور البنت. البنات اذا عجبتكم الوصفه نتاع اليوم ما تنسوش تخلوا لي لايك وتعليقاتكم المشجعه ولي تلحقوا بالقناه نقول لكم مرحبا بالجميع. اكني اختنا ثقشي شي ميلا تعجبك لا غوسيت بوسيكي خدمتي لايك اكدو كومونتير العالي.